ها السلام عليكم ولاد بلادي وبنات بلادي. ها سمحوا لي الواحد راه يطول عليكم. ها الواحد كان يبرد في قوايمه في ذا الحمان، ها كلتنا l'humidité وسخانه. ها خوتي، قال لك قطار الجزائر تونس يدخل حيز الخدمة باسعار تنافسيه. ها خويا، الله يطيب بيناتنا سيدي. ها التوانسة خوتنا وحنا خوتهم، ومرحبا بهم عندنا سيدي، وعقوبه لل train تاع الصحراء الغربية وموريتانيا مليح. هيا المهم، ها ايمان خليف خيتي، هالفيديو اللي فات قلت لك، ها يا قلت لك رانا معاك وعندنا ثقة كبيرة فيك. ها ايمان، كيما خيبتيناش الظن. ها ايمان خيتي، ها الطليانيه كان درتيها وميلوني مازالت غضبانه. ها ايمان خيتي، شنويه، ها شنويه مسكينه قاعدة تلاقي على نيفها، مع العلم انه لا لا لا، لا شنوه بلاد ال boxe والكاراتي. ها يا المراركه اللي كليتو الارض، ها المراركه اللي كليتو الارض وبغيتو تخرجونا من رحمه ربي وبغيتو تخرجوها من الاولمبياد وما على باليش وين راكم. ها وين راكم؟ ها ماشي بانت لكم راجل ولا ما على باليش. ها وليتو تشوفونا كاع رجال، ها بينا بنسانه، ها وليتو تشوفونا كاع رجال. ها انا نقول ايمان وراهم شادين عليها الحقد كاع كيما نهاك. علاش؟ يا انا سقسيت يا بعثوا لي هذا الفيديو تاع المنازلة بين ايمان والمروكيه يا سيدي. هيا ورينا ورينا شكون اللي غلب ذاك النهار، ورينا. ها قال لك روضتها ترويض سيدي، ورينا ورينا. مع لكمتها، حركتها، نظراتها. هنا شوف شوف الابداع لعالم اخر. هذه الملاكمة وايمان خليف تقدم شيء. يا خويا شواذه، يا شواذه، يا مزية ما طرطقتيلهاش نيفها كيما الطليانيه وما يقول لك حقرتها في بلادها. ها والله هيا باه ديروا حسابكم، جابتها من عندكم وهي طالعه بتكندير بتكندير بتكندير، وصلت للطليانيه، ما خلت شنويه ما خلت روسية. ان شاء الله ما يزعفش علينا تاع الشنوه ثاني. ها خويا الله يحفظها من العين، يلا يحفظك ايمان بنيتي، الله يحفظك من العين وربي يفرحك كيما فرحتينا. انا ولي الحاجة اللي عجبتني، ها الرايس زاد عيط لها على المباشر الرايس وقال لها رانا معاك. هيا شوفوا معايا، شوفوا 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 شوفوا. اهلا سيد رئيس الجمهورية، واش راك لاباس؟ ربي يخليك سيد الرئيس، هذا هو الحلم اللي كنا نحلموا به، اليوم تحقق سيد الرئيس، الحمد لله. تحية الجزائر اكيد، 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله سيد الرئيس، بارك الله فيك. هيا بيناتنا واحد البلاد يديروا هاك. ها هيا هو انا قلت لكم ما راهمش يفرقوا بيناتهم كاع. هاو ايمان حسبوها راجل. هانا كي حوست مليح وقلت لهم باغي نشوف المراركه اللي شاركوا في الاولمبياد تاع باريس. هيا شوفوا شا رسلوا لي، قلت لهم وروني انا باغي نشوف مروكي ولا مروكياش مشاركين. هيا شوفوا شا رسلوا لي. الصراحة انا جيت حزين بهذا عمي زعما. ها خلا ضربوك، شاركالي شاركالي يا راهم بدلين لك la voix ولا كيفاه؟ ها بويا خييها ومالك، زيد شو ورينا زيد. بزاف و ما عندي ما ندير، تقاتلت درت جهدي وهذا هو اللي كان خاصني نديرو، ان شاء الله المرة الجاية. ها بويا خيي، والله العظيم الله يحسن عونكم، يا الله يحسن عونكم. انا هذا وين فهمت على جبتوها مور ايمان. ها ما طيش اختي كاع ما بنتيش، ها ما طيش اختي كاع ما بنتيش، ها غير ما عطاوكش ميدالية يا راكي مخبيه كي الحنش. ها هيا انا كاع هاك وخممت فيك وجبت لك ميدالية، خليها souvenir عندك يا سيدي. هاو 40 سنة بدون لقب ولا 50 ولا ما على باليش، لا كاس العرب لا كاس المدارس لا اولمبياد باريس. هيا انا جبت لك هذه الميداليه مطيشه، علقيها كتروحي للسوق تاع الغلم ولا الكاش marché تاع خضرة. هيا هاكي يا بنيتي وسامحينا. ها سمحي لي سمحي لي سمحي. الخيطان كملوا، قال لك الخيطان كملوا، ها راهم يخدموهم sur mesure، وانا ديك الرقبة نتاعك ما قدرت لهاش كاع les mesures تاعها، خطره كبيرة خطره رقيقه. ها هي نتاعك، هيا بسلامي ونتلاقوا في كاس العرب. هيا بصحتك يا ايمان بصحتك. ها شوفي مطيشه ميدالية اولمبياد باريس ولا تاع تايوان وما تلقيهاش. هاي.